اخشي سمعيني مزيان شنو بغيت نقول لك. شفتي ملي كتلاقاي مع شي دري مع كيقول لك عطيني نمره التليفون ديالك، كتعطيها ليه، الغد ليه ولا داك النهار كيديك لشي كافي واعره، كيخلص واحد المبلغ كبير، consommation بسيطة ديال كافي ولا شي حاجه، كافي ب 50 درهم ولا 100 درهم، تاخذي معاها شي حاجه، كيحط واحد 200 درهم هي القليلة ولا 400 درهم. حيت كتكونوا كتهضروا تيديك مباشره، تيقول لك دابا درنا الجوع، عرفتي شنو غادي نديرو؟ واش نمشيو لشي resto؟ الا كنتي ضاربه امك الجوع حتى للراس، كتقولي ليه واخا، كتقولي ماشي مشكل، pourquoi pas profiter. كتمشي كتجلسي معاه في شي resto ولا كتديروها الغد ليه، كيديك لشي resto de luxe، كتمشي كتاكلي في داكشي اللي بغيتي. ولا كيقول لك عرفتي اش غادي ديري؟ كيعرفك ضارب امك الجوع حتى للراس، تيقول لك عرفتي اش ديري؟ خليني انا ن commander لك، انايا تشهيت لك شي حاجة تاكليها. وكيمشي كياخذ لك هذوك les menus spécial ديال ديك ال resto، شي حاجة واعره، حيت انت واخا بغيت commander ما غاتفهميش، ما غتعرفيش ت commander داكشي مثلا، وتي commander لك. وكيحط في هذيك الغدا 1000 درهم مثلا، ها هو حط 1000 درهم، نزيدو على مثلا 200 درهم ديال البارح ديال الكافي، هي 1200 درهم. كملي معايا حتى الاخر وغتفهمي اشنو كنقول لك. صافي، ما كيقول لك حتى شي حاجة د العيب، كتمشي في حالاتك. تيقول لك الغد ليه: الو، هانتي شوفي، انا راني ما مساليش، نتلاقاو في راس ديال الشارع ديالكم، بغيت نعطيك غير واحد ال cadeau ونمشي في حالي. او vraiment كي تقولي ليه واخا، انت مصدومه، كتخرجي ولا تخرجي من خدمتك ولا شي حاجه، تيتعرض لك، تيعطيك واحد ال cadeau، وماشي يقول لك هاك cadeau حلي وكي جاك ولا زعما، كيحط لك cadeau، كيقول اسمح لي انا مزروب، وتيعطيك هذاك ال cadeau. هو راه تيصيد فيك النشبه. المهم تيعطيك هذاك ال cadeau، كتشديه كتحليه، كتلقاي شي حاجة زوينه، نقولوا مثلا شي خاتم كيدير 2000 درهم، ولا شي لبسه واعره، شي جين وتيشيرت وشي سبرديله، نقولوا مثلا هذاك le prix ديال 2000 درهم، كيعطيها لك cadeau، كتقولي واو. ولا شي بارفان ديال 1000 درهم مثلا ولا 1200، كتقولي واو، عطاني cadeau، باقي لا تعرفت عليه وما قال ليش حتى شي حاجة خايبه. كتفرحي، صافي، الارض ما كتبقاش تهزك، كتبقاي كتفكري، كتقولي صافي، هذا هو اللي غادي يفرق عليا الرمانه، زعما غادي يتزوج بيا. المهم الغد ليك تيعيط لك، تيقول لك الو، سمحي لي، كيهضر معاك ممكن في الليل هذا. الغد ليك تيعيط لك، تيقول لك ça va بخير هذا؟ كتقولي ليه الحمد لله. تيقول لك شوفي، انا دايز في الطريق، بغيت غير نسلم عليك ونمشي، راه ما نقدرش نجلس معاك ولا شي حاجه. كتقولي واه، بغا يسلم عليا. كيسلم عليك ب1000 درهم مثلا، خمسة رز القلفات، كيسلم عليك ب1000 درهم ولا 1500 درهم. كتقولي اوه. تيقول لك هذه argent de poche، يصريف يصريف، تكون خصك شي حاجة ولا شي حاجه، دابا انت صافي راه وليتي محسوبة عليا. صافي، تيقول لك هاد الكلمة هادي، صافي، كيحل لك كاع ال fusible ات. ملي كيدير معاك هاد ال plan هذا، كتقولي اويلي، قهواني وغداني وشرا ليا cadeau واعر و argent de poche 1000 درهم، وما طلبت منه انا والو، هادشي اي مازال ما طلبت، اما لا طلبت شنو غيوقع؟ صافي، كدوز مثلا شي سيمانه ولا 10 ايام، حتى كطيبي، حتى كتولي انت كتقولي لي بغيت نشوفك. صافي، تيقول لك شوفي، انا دابا كاينه واحد l'appartement كنبدل لها في ال design، ولا كيقول لك بغيتك تشوفي ماما، راه المهم انا راه معقول، انا شفتي راه ما تفلت عليك ما والو، ما قلت لك لا هذا ما هذا، ما تنضيعش لك وقتك انا وقتي كذا. المهم كيدير لك شي plan، شي خدمة نقية، في الاخير كيمشي كياكل ليك الكاطو ديالك، كياكل لك الكاطو ديالك كامل، ما كيخليش فيه حتى دوك sprinkles، داك الحجر اللي كيزوقوا به، كلشي كياكل لك الكاطو ديالك. من بعد ما تيبقاش يصوني عليك. كتولي انت ديك الساعة كتدخلي الجروبات: عفاكم كيفاش ندير تنعاود نخلي صاحبي ما عرفت مالو قلب عليا؟ عفاكم قولوا لي كيفاش ندير تنسحر لصاحبي، راه ما عرفت مالو ولا ما بقاش، ما عرفت انا وقع فيا الجن العاشق. لا لا، انا ما عنديش الزهر. انت ما عندكش العقل حبي، نقول لك علاش ما عندكش العقل. المهم هاد النوع هذا كيمشي يسلت في حاله. انت كتبقاي تقولي كيفاش هذا وقيلا كان باغيني، انا اللي وقيلا مني défaut، لا لا، وقيلا حيت انايا الزرماح ديالي ما كبيرش بزاف ما عجبتوش، لا لا، وقيلا حيت انايا الشكاوي ديالي مدليين شويه، لا، وقيلا حيت صغار، خاصني وقيلا نمشي ندير فينا الشلاقم. الا واحد انت راه ما بك حتى شي حاجه، انت غير ما عندكش العقل وطمعتي على حبي، طمعتي. نقول لك واحد القضيه، دابا انا غادي ندير لك دابا ال feedback. دابا تخيلي معايا هاد الدري هذا بيتزوج، نفس الشخص بيتزوج، اشنو كيخصو يدير؟ كيخصو ماشي يشري cadeau ب 1000 درهم ويعطيه ليك، كيخصو يدير واحد العراضه قد شنو هي، واحد ال cadeau قد شنو هو، دفوع ديال الخطبه، وبغى يدير العرس وبغى يعرض على عائلته، نسابو. وبغى يدير وبغى يعطي الصداق والعرس والحوايج وكل شيء. هادشي يعني غادي تجي لواحد 10 المليون. دابا الاغلبية ديال الرجال اللي كيتفرجوا فيا راه كاين اللي مزوج بمليون وبجوج وثلاثة وباربعه وخمسة وصلت ل10. هادشي اللي ما فاتش 10 المليون، لانه اي عرس مغربي معروف انه كتخسر فيه الفلوس. وديري بحساب انك تخسري 2 المليون غتخسري 4، ولا درتي بحساب 4 غتخسري 8، ال double. عاد دابا مع غلاء الاسعار كارثه. المهم ما علينا، غادي يخسر بزاف الفلوس. اما نتيا شحال خسر عليك؟ 200 درهم ديال الكافي زائد 1000 درهم ديال ال resto هي 1200 درهم، زائد واحد ال cadeau ديال 1000 درهم هي 2200 درهم، زائد واحد argent de poche 1000 درهم هي 3200 درهم. نقولوا كاع 4000 درهم، نقولوا كاع خسر عليك 5000 درهم au maximum. كلا ليك الحلوه. راه هاد السيد هذا كون بغى يتزوج، الا بغى غير يطلق، الا بغى غير يطلق، والله يم وما حط المتعه، الفلوس ديال المتعة الا صيفط القاضي في حالته. يعني كطيح عليه البنت ديال الحلال غالية غاليه، كيف ما بغى يكون الوضع الاجتماعي ديالها، لانه القاضي ما كيقولش لا هاد البنت هادي ما في حالهاش، مالها ما كانت شابعه حتى كرش في دارها، حتى خبز في دارهم، مالها طلق فابور هاد البنت. لا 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 لا، انت بغيتي تطلق تحط الفلوس. داكشي علاش انت خسر عليك 2 ريال وطحتي عليه رخيصة وكلا الحلوة ومشى في حاله، ومشى في حاله، ما كاينش كاع اللي يحاسبو. هذاك الشيء علاش كنقول لك اختي ما عمركم تبقاو تطمعوا، ما تبقاوش تطمعوا. اللي بغى يعطيك شي حاجة يزيدها في راسو من الاخر. اما ديك القضية ديال حكا بغيت تهلا فيا، في الاخر كتحلي كلك ماشي كديري ها، كديري ها، يعني قاعدة تجمعي النوضه. وهذا الفيديو هذا درتو لكم باش تستافدوا. كنتمنى انكم الدراري اللي كيتابعوني بارطاجيو ليا في ال groupe ديال البنات. انا بغيت البنات اللي يستافدوا، اما الدراري ما غاديش يعجبهم الحال. الدراري الاحرار غيعجبهم من الحال، اما دوك الدراري اللي كيبغيو يتفلاو هذا الفيديو هذا يقول آه لا لا لا. ولكن خص تكون النية ديالك زوينه، لانه ممكن يطيح هذا الفيديو في ايد اختك مثلا وغادي تستافد، لانه انت ما يمكنش توصل لها le message، لانك اختك انت مثلا غتقول لها غير اشوف اه والله يا امك نشوف هك ولا هك راه ننفخ لك، تهضر معاها هاد الهضرة هادي. اما انا كنوصل لها هاد وصلت لها le message على شكل واحد القصة قصيرة باش تستافد. كنتمنى انكم ديروا j'aime وديروا like، partage، commentaire، هذاك الشيء. ما كنحملش نقول لكم هذا الشيء، ولكن يلا، بسلام عليكم.